Let's go. هيها دقيقة. ايوه خلص. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحمد هزار رجعت لكم فيديو جديد. فيديو راح نكمل لعبة The Chant. الفيديو هذا راح تشوفوه طويل لأنه هو أصلا حلقتين، بس أنا دمجتهم بحلقة واحدة لأنه أنا صورت على اليومين يعني. فبدون ما نطول أكثر لأنه الفيديو طويل، جبت لكم إيش تشربوا. لا تنسوا ال like والاشتراك و share الفيديو لأصحابكم، واستمتعوا بالفيديو. Okay وقفنا هون، هي هاي تستنى فينا. خلينا نروح نشوف شو بدها. وين راحت؟ Kim told us you lost your sister when you were younger. ايوه كم حكي لهم انها اختها ماتت. My sister tagged along. To tease her, Kim told her there was sunken treasure at the bottom of the lake. I thought it was funny, so I told her it was true. That I'd seen it myself. Huh? So she swam out. Yeah. A 10-year-old. Trying to swim to the bottom of a lake to find something that wasn't there. What? Why didn't you stop her? Kim and I were tanning on the beach. With our headphones in, we didn't hear her go in the water. هي أختها الصغيرة هذيك اللي ماتت؟ ولا غيرها هاي؟ For help. You were just girls. أيوة عشان هيك كل شوي كم بتقول بتلوموني وما بتلوموني، أو بتقولها يعني إنه بتلومها إنه هي اللي اخترعت فكرة إنه في إشي في كنز بالبحر. It's no excuse. We didn't think she would actually do it. أنا فكرت قصدي على البنت اللي بأول إشي هاي اللي نطت. قصدي على أختها الصغيرة. Okay. We should have known. Jess, you can't know what will happen. My son, Seva, we... I didn't think a perfect child should be given an injection. When he got sick, I blamed myself. Because I listened. I listened to people who didn't شكلها برازيلية البنت هاي. Ignored anyone who did. I've done what I can to make peace with it. But I'd do anything just to hold him again. اكو هاي كمان فقدت ابنها. عشان هيك جايين على هذول، هاي عشان يصفوا ذهنهم وينسوا المكان هذا. ايوه all here يعني كلهم في عندهم في وراهم مشاكل. Okay. ايش هسه؟ طب وين مخدعنا هسه انتي؟ اتوقع راح تعطيني prism جديدة هسه، لون جديد. What do you mean? I don't know. I'm just getting weirded out by all of this, that's all. اوه كيف انا اعرف؟ Did you see that? ايش هو؟ معقول تفرجيها اختها او هيك؟ مش عارف كيف بدها تفرجيها اختها، اختها ميتة. سيفا؟ سيفا هذا ابنها سيفا المفروض. مايا؟ لا تقولي راح نقعد نلحقها زي سوني هذاك وتموت. That can't be you. How did you get here? Maya, where are you going? مش ما نقدرش ندخل، اتوقع لازم ال prism هاي اللي معاها. I can see him. I can hear him calling for me. هبلت زي ساني. There's nobody there. It's the gloom lying to you. Don't listen to it. Maya, no, wait! okay بنقدرش نخش احنا. Let's find another way. Maya? Maya, can you hear me? Maya, are you there? كيف نفتح الباب؟ okay هذا له. nice. Can you repeat? You're breaking up. Great. صح معانا اللاسلكي هذا اللي هو ال talkie walkie. Walkie talkie مش عارف شو اسمه. طيب وين ال lighthouse؟ هيك. okay في هون gloom وفي هيك، وين نروح؟ ايش مكتوب هون؟ okay هيك هون. Hell no. هذا اللي ما حسبنا حسابه. لا لا لا. okay فكرني زي اول، صرت اعرف اصد يا اهبل. فكرني زي اول، فكرني القم القم. الثاني وينه؟ شفت واحد؟ هي هناك. لا لا ايوه let's go. اللعبة بس تتعلمها خلاص بتصير سهلة والله، مش زي أول كنت أنضرب ضربة وأهرب وأقعد أتخبى وهذا. هسه لا خلاص سهلة صارت، بس ما عندناش إشي نضرب فيه. في مجال تعطونا إشي؟ إذا في مجال يعني. بس وين ال lighthouse هيك؟ من هون بدنا نجمة. تمام تمام. تعال ايه هذا وين؟ حتى هو بصوت الكلب. لا والله شردت. اطفيها بعينه. تكفي لا تموتي. okay nice. Okay نزلوا. لا طيب تمام تمام. برضه نروح نقتلها هاي إذا في مجال. Let's go. هذا غزال ولا ايش الميت؟ Okay هون ايش فيه؟ هل هذا الضفدع؟ تعال في ضفدع تاني. حلو انه بيستنوك يعني، مش الاثنين بهجموا عليك مرة واحدة. هذا ما ماتش. لا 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 صح انفجر، نسيت انا والله. Okay لا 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 ابعدي ابعدي متخلفة. Oh shit oh shit، وين نصحيها هسه هاي؟ بغيت ارجع البيت. Okay لقينا اول قطعة. الحقني، بيدور علي بيدور علي. اقدر اضرب من هون؟ احول واقدر. Let's go. قرب قرب، تعال تعال تعال، قرب قرب يا جبان. بيدور علي. زموت. يلا كم ضربة. Okay okay خلص انفجر. لا والله ما انفتح. ايه طب تعال الحقني الحقني. يلا اخيرا. ايش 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 ذي؟ okay بتقزدر، بقول له ايش بتقزدر. okay شو في وراهم هسه؟ بدنا عشب، عشب، اعشاب. معناش heal، معناش اشي نعمله craft اسلحة يعني. اوه nice، هي هاي كمان. إيه نشوف شو ناقصنا كمان. وين ال لا والله لسه ناقصنا قطع. من وين؟ من وين يا احمد؟ هون فيش طريق صح؟ okay let's go. ايش هذا؟ what بيعمل عليه طقوس. ايش هو هذا، حمار؟ let's go. هيها دقيقة. ايوه خلاص. الله يحفظ، اقسم بالله رعبني. يا كندرة. واجى هذاك كمان مع بعض، مع بعض الاثنين جايين. بس معي رصيد. You told me I could hang out with you. حلو، ثبتها مع الفكرة. Forget about that. That's why I did it. That's why I drowned. معيش اشي انا، معيش اشي اضرب. طيب خلص بدي اروح افتح الباب، خليهم يلحقوني بفتح الباب. معقول؟ الله. okay حلو بقى. سابوني الحمد لله. كيف مشطب البنت. okay هسه معيش اشي انا اضرب، معيش. لا معي heal ولا معي اسلحة ولا معي شيء. مش عارف والله. دقيقة، في باب ورا، خلينا نشوف شو فيه. بسم الله يا زلمة، هذا مستفز، مستفز كثير انت. معيش اشي اضرب فيه. ايش بدلعه قاعد انا. نشوف بركي في هون شيء. ثواني يا اسطى. خرا تحشرنيش، معيش اشي اضربه. ايش بدي؟ والله في كثير طرق مش عارف. سيب تقول لي روح المنارة، خلينا نروح المنارة. okay راح توقع علينا. ايه اخوان ال graphics اقسم بالله رهيب بهاللعبة، رهيب الجرافيك. بدنا نطلع فوق. okay يا رب ما ننزل نقعد ندور على اشياء هسه. هاي مايا صح؟ Is that for a prism? I think so. I'll ليش try هيك mine. شكلهم؟ هسه تعطيني اياه. okay You did it. ايش هذا؟ Okay. Now we just have to align it. Turn the beacon. It's not moving. Let me have a look. This doesn't look like something we can just force. Okay. I'll look around. ايش ندور؟ وين بده يلفوه يعني؟ I don't know anything about machinery. طب عايش ندور؟ هاي المفتاح. Let's go. Yep yep هو. Let's go. يلا go يا رب. Hey, Maya. I found what looks like a workshop. Okay. Probably our best bet for fixing the beacon. Okay. كان في ايش على اليمين؟ دقيقة، انا حاسس راح يطلع لي منها اشي. Okay والله حسيت، بس هو هذا اللي بدنا اياه شكله. شو جرة غاز هاي؟ Mercury container filled. شو ال mercury؟ Maya. بس هي اللي بدنا Good اياها. news. I found what looks like mercury. I'm heading Mercury. back. Jess, it's me, Kim. What's taking you so long? آه. Is that you? How are you feeling? What do you mean, Kim? It's Maya. What's going on? I don't know. بلشت تهلوس. I thought I heard Kim. Don't worry about it. Why do I have such a headache all of a sudden? حاسس راح يصير اشي مش راح يعجبني. نرجع لل lighthouse. Jess, I think I might be dying. هاي شكلها اختها. What لا do you والله كان. mean? How did you get here? Jess, Jess, remember how close we used to be? You were my best Maya. friend. You got the mercury. على فكرة هاي مش مايا، هاي مش مايا. I've got it. Jess! Kim! It's me. Maya. I'll go pour عندها that اضطراب mercury. هاي. Okay. طبعا كيف صارت Just be اللعبة؟ careful. اخوان نصيحة ما تلعبوا هاي اللعبة، جد بتصيبكم مرض عقلي هاي. I can't move. I'm having nightmares. Jess, please help me. I know, Kim. I'm doing my best. Please. اقسم بالله بتضايق انا. هسه وين نحط؟ هون؟ يمكن هاي هون. كأنه زي كاز او اشي زي هيك. Okay, here we go. This better do the trick. خلاص نطلع فوق. Okay هديت هديت صح؟ I'm feeling less woozy now. Woozy. Okay هديت. All right. Can you rotate the beacon? بسم الله. It's working. Great. Keep going. يكون لازم اخليهم يسلطوا على بعض هيك، يعملوا دائرة او اشي. Okay لحالهم عملوا. Great job. Direct the beams. شايفين؟ هسه بدنا ننزل نغير اتجاهاتهم. شكلنا بنخليهم يعملوا حلقة ودائرة وإشي هيك. هاي هيك صح صح، هي هذيك هاي اللي هناك، لازم تيجي على هاي ونكملوا هيك. يلا يلا يلا. Jess, about what happened earlier in the gloom. هاي لما هربتي. Let's just focus on the beacon. Okay. Jess, I saw Seva in there. Do you think it's really him? Okay. Maya, the gloom is playing with your mind. Yeah, I think you're right. He felt so real, though. You're right, though. We need to focus on this to save Kim. طب تعال ساعديني. اجت؟ Okay طقعتني. طيب قلنا هاي. Okay, so according to the notes, you should follow the beam. Got it. You should be able to use something that can redirect the beam. لمسني اللي وراي والله. قلنا واحد واحد احنا، بس قبل شوي بمدح باللعبة بقول الحل فيها واحد واحد بيجي، صار يجي اثنينات. لا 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 يا الطبل. بموت، في كمان واحد وراي والله، والله سامع صوته. شايفين شايفين؟ يا الله ما يشيل. بموت بموت. معيش ايش اضرب، ما معي ايش اضرب، معيش heal كمان. راح استنى فيه بيدور علي. حلو قتلته بالملح، قتلته بالملح. let's go. طيب هاي وين نعملها؟ ايوه let's go خلص. Got it. Now what? So the new reflector should have made a new beam. Follow that beam. هاي ايش؟ هو let's go مفتاح. اتوقع هذا بس اللي بدنا اياه من هون صح؟ اللي هو مفتاح الباب اللي كان وراه. بس خلينا اطلع اتاكد فوق عشان ما نرجعش. الله. His spirit is out there. If only I can find a way to reach him. okay صح تمام. شايفين منيح ما رحت. وينها؟ okay. روح عليك، فيش شي هون اعشاب، فيش شي. okay. هاي وين؟ وين هو؟ اندحرج هو. ما بزبطش. لازم اقتلهم. شو هذا لازم اقتلهم يعني ولا ايش؟ بس بنحرقوا يعني. اوه والله اجوا علي. هيو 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 بطلت تأثر فيهم. من ابعدي ابعدي. okay. في ضايل شيء، معيش heal، ما معي heal انا. ما يقتلون. okay nice. كمل. صوت تنفس هذا السريع برضه مرعب والله. Just sleeping, right? He's just exhausted. وين؟ The poor thing. يما يا عفو الله الرحيم. okay okay بدي احاول اشرد يا اخوان. يما شردنا صح؟ okay كلي تمام. شردنا شردنا. بس هسه هاي كيف بدنا نقتلها؟ صدق بطل في gloom. رجع. let's go. ملح بس زدت عليه ملح. مش مهتم بالرسائل. خلينا نسوي هاي هسه بعدين نفتش المكان. وين هاي؟ هاي هاي وين طيب؟ اللي هون. والله هون. What now? We still need to connect the second beam to the lighthouse. Second beam وينها؟ هذول. ايه هاي مشوار. ما هسه كنت اخش بالاخضر، ايش فيه؟ والله طولنا في هذا اللغز. اختيارا من الاغاني والله هنيهم عليه. كل موقف فيه اغنية شكل او موسيقى يعني بالاحرى. امسكي. تمام. دقيقة في واحد في صوت شو والله. okay okay، شايفين كيف عملوا حلقة اشي هيك. الله يا بيت راسك. Maya, what's going on? اخوان. Jess, I'm with Seva. Don't do anything. I'll be right there. اخوان ضحكت علي، خلتني اسوي له كل هذا. What? يا عفو الله الرحيم. خلتني اسوي لها هذا متعمد عشان تسوي حلقتها هي، عشان توصل لابنها. يا الله كيف، اقسم بالله الجرافيك رهيب. الشياطين موهومين انه بتقدر توصل لابنها. Nice، زوجها. Nice، defeat مايا. Nice nice، لازم نقتلها يا اخوان هسا بنرجع ل شو اسمها هذيك بنت الشجرة، والله نسيت اسمها. نرجع بنقول هاي قتلنا مايا كمان. راح اموت انا معيش اشياء. Okay اعطيني والله اشياء تكتبهم. لا لا لا، هذا ما كنت ايش هي؟ زي ايش؟ لو اقدر اغير وين راحت هي؟ لو اقدر اغير اتجاه بزبط. تعرف صح اللي بسويه انا ولا لازم؟ وين راحت؟ بعدين هي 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 هي. What? ايش اللي صار؟ يا الله ضيعنا، نرجع من الاول. بعدين okay قربنا له شوي. هي شو هذا؟ ايش سوى طيب انا؟ Okay اقول لك اهرب، مو وين نهرب؟ شايفين في اشياء. لا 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 لا, لا. طب كيف اهرب؟ كيف اهرب انا؟ ايش اسوي؟ Okay اشرب هيك. مش عارف وين ولا على المنارة. المنارة مسكرة، المنارة مسكرة. وقف هنا، وقف هنا. حاجتني. يا رب ما اموت، يا رب ما اموت، بديش اعيد كل شيء. لا لا لا. Okay كمان دقيقة. لا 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 والله بعدوني من أول مشكلة. خلاص ميت أنا. عب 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 الهيل. The next day. اخوان هذا التصوير ثاني يوم، انا قاعد من امبارح بحاول فيها، جننتني. okay اخوان لا مجال للغلط اليوم. يا رب تكفين. موتي موتي. 2000 years later. اخوان هذا لازم نسوي منه. يلا يلا والله ضربته كثير. ماتت ماتت. let's go. يا الله واخيرا واخيرا. My child. الله ياخذك وياخذ ابنك. Where are you? يا الله يا الله والله غلبتني كثير اقسم بالله. There you are. كيف زي المسخ، الله يمسخها بزيادة. Come here my love. احلى. Nothing can tear us apart now. مناظر مؤذية بهاي اللعبة. كيف؟ شايفين؟ غدرة الشيطان. بس هو هذا يعني هيك مهيئ لها انه هذا ابنها، ابنها اللي مات. اجى قتلها وراح. خذ ال prism وخرا عليها خرا. عايشة هاي لسه. You're going to drown here too. لا. okay ماتت. ان شاء الله يعني. okay خذنا ال prism الاخضر. تمام. اخيرا يا اخوان واخيرا. يا الله يا الله شو عانيت معها. اجينا على المنتجع هذا قتلنا سني، او مش قتلنا يعني، مات سني بسببنا وماتت هاي بسببنا. ضايل اتوقع 3. هاي البداية هاي. هاي وين لقيتها؟ كانت هذيك تعيط كم. ليش انا شو عملت؟ مش عارف اروح هيك. هاي كانت هون كم. ما العصبة. لو اني عملت هذيك. What the؟ ايش هذول؟ خلاص خلاص انا اسف انا اسف خافت يما. هذول اللي كان بطريقي كان يمشوا. ذكرتهم اللي كانوا على الجسر. ايش صار معك انت؟ بس ضلك واقفة لي قدامها وقولي لي بساعدها. اخ يا الله طلع والله جرافيك رهيب. يا سلام شو قاعدة بتسوي؟ Thank God you're back. How's Kim? No change. Where's Maya? الله يرحمها. أو والله لا يرحمها. Oh God. First Sunny, then Maya. بعدين انتي وكيم وضايل تايلر. We're gonna die too, aren't we? No. Yes. We are going to do whatever it takes to stay alive. Okay. You talked to Tyler? Can we do the ritual? Tyler's being so. هذا كان اصلا مش طايقه تايلر. حاسس كل المشكلة من وراه. He said his prism can be used to control the gloom. He said we have to use Monroe's mask, but what is that? And what do we do? شو ال Monroe's mask هذا؟ He just yells. I'll talk to him. Are you sure? You have to be careful how you approach him. He can be very sensitive. بخافوا منه. Are you really going to talk to Tyler? Yeah. We need the red prism, right? What other choice do we have? We do. But Tyler, he's been acting so out of character recently. I meant to ask you, are you and Tyler, you know, together? It's complicated, but basically, yes. He's really helped me grow as a person, though I never thought it would end up like this. Yeah, no kidding. But we'll get through it, Tyler, we need to talk. Can't you see I'm trying to think? What do you want? Tyler, we need to recover your grandfather's mask. It's the only way to save Kim. هذا معرضون. Anna, what did you tell her about my family? I told you never to speak of them. Hannah, why are you letting Jess run rampant like this? You're right. She's just a bit stressed. Don't worry about it. It's just been so crazy recently. Jess, see if you can find the Pressure prism. on me, you know? Okay، خش عنده يعني. Okay، هو لازم ما يعرفش اني هون. Okay. Creatures we've been seeing, and the هاي هي people ال red wearing the prism masks, هاي. right? ايوه، let's go. We're afraid of them. Time to They get are out of avoiding here. me for some reason. خش عليه. Maybe it has to do with my family. ترى انا اتوقع انه لازم اوقف لانه I wish I could do something to help. الحلقة الاولى اكثر من ساعة Jess اتوقع. doesn't get in the way, okay? I don't trust her. لانه اليوم بداية جديدة ما طولتش، صار لي تقريبا ثلث ساعة. Jess, what are you doing here? Where did you come from? Tyler, I'll be انا back كنت soon. واقف هون. I promise. Jess, we should get going. Come with me. Where are you going? Hannah! شو دي؟ Did you get the prism? Yeah, I have it. He's gonna be pissed. What now? ومبين. We have to get the mask. It's at the old commune. The old commune? What's that? There used to be another group here. In the 70s. They lived in a commune. Okay، هذا المكان اول مرة بنوصله. والله يستر. Everyone listening to you. Everyone doing what you tell them. ايوه يا الكلب. This is real. It's really real. All right, Hannah. I'm here at the Spirit Trail. Extra thick there. Oh, why is there so much static? I shouldn't leave Hannah. شو الاماكن هاي؟ اخوان المفروض والله اوقف، بس مش عارف، ممكن اكمل، اقسمها حلقتين. كثير صار راح تصير طويلة هيك. Wow. Look at this place. راح اكمل واقسمها حلقتين، هيك المفروض. Okay، ليش مسكر الباب هذا؟ في fight هون، في fight هون. يا عفو الله، ايش هذا؟ حبيبي كسر الارض. شو اعمل؟ يما اضربي. عفو Thing is الله. invincible. معيش heal. Nice، معيش heal. Thing is invincible. يما هذا ما بيأثر فيه، هذا ما بيأثر فيه الضرب. فتح لي الطريق، فتح لي الطريق. يا رب يا رب. Okay okay، فتح لي الطريق خلاص. خلاص اهدي اهدي، مش مهتم هسه. ولا كنت مرعوب من ايش؟ كنت مرعوب. ايش اشي بخوف باللعبة؟ This this يا اخوان، هاي الاشياء، هاي الافلام بعطوني اياها زي افلام وثائقية هيك، بتعرفني بالقصة، بس طبعا انا ما حضرتش اشي منهم. Hannah, are you there? I saw some strange things, but it was nothing dangerous. The colors were beautiful. I could hear all of our voices. هذا هاي هذول قاعدين بجذبوها زي ما جذبوا سني وهذيك مايا. We made it. I'm glad you're okay. Jess, I feel so stuck with Tyler. What should I do? نقتله. Just walk away. You know what? I think I'll do just that. You ready to go find the mask? Yeah, يلا. I'm ready. Mask, I think I can rechannel that energy. If you had said that a رايحة. few days ago, I'd say you were Dead end يا insane. حجة. This is it. The commune. Holy fuck. It's Yeah. massive. Look at those buildings. You see the large dome over there? That's where we're going. The way down's over here. طب دقيقة، في شي هون؟ خلصنا صح؟ عشان نرجع. اتوقع في شي. اسمها toxic النبتة. What did you find out? Those glowing plants, they grow back as soon as you cut them. But you see the irrigation system right behind me? I think pouring the right mixture in will kill the plants. The right Okay. mixture? Well, do we know what it is? This note explains it, but I'm not sure I understand it. Can you take a look at it? This Okay. is pretty cryptic, but I do think I saw something like this once. I'm pretty sure each of the symbols represents a plant or a chemical. I'm glad it makes sense to you. I'll let you handle it. اسمعي، هذا recipe وكريات، بس بقول لك النباتات هاي اللي عندهم اول ما تقطعها بترجع تنبت على السريع، فلازم نشغل هذه الماكينة عشان نقدر نقطعها. فكيف بدنا نشغل ماكينة؟ خلاص كيف بدي ارجعها؟ okay خا okay، اللي جبناه اللي هي ال valve هاي. It slides right in great. تمام، بس هون لازم نحط اشي. ايش هو؟ I have to put the mixture into the water. هون نشوف. ايش سوت؟ لازم نحط هون اشي، بقول لكم هون فيش اشي بقدر اخذ صح، بس هاي. okay، ايش اللي اخذته؟ يا حياتي وين كاينة انتي؟ okay هاي هي صح؟ وين هي هاي؟ الله ياخذك، هات واحدة منها. هيك. يا اخي لي ساعة بدور على الفاضي، لفيت الدنيا ورجعت Better ورا. work. okay بسم الله. Jess, the plants are dissolving. Damn. It worked. Okay يلا. Path is clear now. Hannah, والله. you've been around for a while. ما شاء I was الله wondering, عليكي. how did Kim get involved in غلبناكي all of معنا. this? Same as everyone, I think. Tyler taught yoga, and he used that to get inside her head. Did he do that to a lot of people? He's pretty good at it. مش هيك There's قصدي. probably another 50 or 100 people who think he's amazing. He didn't invite them all to the retreat, though. That's only for the inner circle. Those who were truly ready. Truly ready to be taken advantage follow of, هانا more ولا like. Follow هانا ولا هي اللي follow me؟ Sorry, I shouldn't say that. No, it's okay. It's true. Okay يا اخوان، أنا لازم اوقف والله. هيك صار حلقتين مع بعض يا اخوان. ادخلي من هون هسه واتركيني، والله شاطرة، كفو عليكي. Perfect. حجة. More gloom. I guess you'll have to see if you can find another way. Okay. I'll be fine, Hannah. Okay, let's both try to make our way to the large dome at the end. Sounds good. Okay خلاص بكفي. Okay شباب، هون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى يكون الفيديو عجبكم، لا تنسوا ال like والاشتراك، وبنشوفكم في فيديو جاي.